ان هاي المكان كلش قديم وصار له الاف السنين، فراح نشوفكم اليوم شيء غريب ان شاء الله. تعالوا ويانا وراح نراويكم اشياء كلش خطره. تعالوا هنا. دير بالكم ليش تعورون يا ولد. والله هنا المغرب خطره. تعال تعال. شنو هذا؟ تعال تعال. تدري شنو هذا الطهر؟ تعال يا عمي، تعال. آه، عمي حيه عقربه، دير بالكم. اكو جاي طيور غريبة تجيكم. ايه. هاي غريبة طيور، اول مرة اشوفها. شوف شوف. تعال تعال. انتبهوا لها. راح ادير بنزين هاي. يلا خوش، دير بالكم عمي جين شي. تعال تعال. تعال شو تعال.